يقول مدفوع بكم فلس، خليه يجي يشوف البيت مالي ويشوف المعوقين، خليه يجي يشوف طلاب الجامعة، خليه يشوفني شلون اشرب مي مجاري. انا عراقي والما يصدق خليه يصدق. وجت مشي، اجت مشي من هناك، والله لو اكو سيارة ماكو لا كلبت بالباص، والله سحبت سحوب وجيت والله، والسمك يشهد علي، ونصب الحظيه يشهد علي، وقبر جواز سليم يشهد علي. اقول لكم بعد ما اريد احكي لان اكو ازيد من همومي، والما يصدق خليه يعتبرني ارهابي جاي يحرض الناس، جاي يعلن ثورة. شلون كان الحداد اعلن لنا ثورة بنوروز، اعلن ثورة على كل واحد نايم على الدولارات، خليه يطلع يشوف العراقيين، خليه يشوفهم، خليه يشوفون اعضاء البرلمان. من طيح الله حظ رجال البرلمان، اي والله طيح الله حظهم اللي يبطلون الشعب. وكم امراة خليه معود، خليه يمو طاق الضيم، هذا طاق الضيم ويسولف. عرفت حقهم لكم والله ما اكذب. البيت مالي مال خرق، البيت مالي عراق، يعيش العراق حر مستقل، ما تحكمه فئات من الخارج ولا تحكمه اجندة عالمية، يحكمه شعبه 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 شعبه. يغدي لك فدوه ستان وضعه. ها؟ اقول يغدي لك فدوه ستان وضعه. صورته كلها من البداية.